مرسيدس اس كلاس الجديدة. هذا الجيل السابع وقد يكون الأجمل من مرسيدس اس كلاس 2021. السيارة تغيرت تماما، صارت أطول، أعرض وأفخم، وفيها شيء من جوا اللي مصممها الظاهر لمنطقة الخليج، نتكلم عنها إذا دخلنا جوا. السيارة صار فيها فئات مختلفة، تبدأ من اس 350 بعدين اس 450 اللي موجود عندنا اليوم هذه الاس 500، ولأول مرة الاس 500 تجي 6 سلندر 435 حصان. الثمانية سلندر صار اسمها اس 580، و12 سلندر للأسف ما عاد تجي إلا على الميباخ اللي بتكون اس 680. أول شيء نلاحظه في السيارة، رفعوا إنارتها شوي لفوق وكبروها. لأول مرة يتم استخدام إنارة اسمها ديجيتال لايت، فيها 3 مليون وشوي بكسل، عشان مو بتكشف لك الشارع، تكشف لك الحي كله اللي قدامك. الإنارة من الجنب نلاحظ فيها 3 عدسات، وطبعا هذا اوبشن بيكون في السيارة، ممكن تطلبها بخيار أفضل. فتحات التهوية كبرت. نلاحظ الجنوط اللي جت على الاس 500 قريبة من الشكل القديم بس أجمل. نلاحظ إذا مشينا مراية السيارة تقريبا نفسها. خلفية الاس كلاس ما هو بعلى قد طموحي صراحة، يعني أحسهم مرة ماخذين من الاي كلاس بس كبروها، حاطين فيها كذا إنارة كبيرة، يمكن لأنها جديدة على عيني ما استوعبتها. بس بصفة عامة السيارة يعني مو كثير مرسيدس وأي وكالة تنزل سيارة جديدة وتحبها العين من أول نظرة. هذه من السيارات اللي كثير شفتهم أول مرة يجي يشوف السيارة يقول ما شاء الله سيارة خيالية. في شغلة في السيارة هذه خلت كل عالم السيارات يتكلم عنها، واللي هي انحراف العجلات الخلفية، وأنها شلون تقدر تختصر في لفة السيارة مترين. فالكفر هذا إذا جيت تلف يسار يلف معك يسار. المفتاح نلاحظ أنهم كبروه، بينما بعض الوكالات والمصانع قاعدين يصغرون مفاتيحهم، نلاحظ مرسيدس كبروا مفتاحهم شوي. إذا جيت تفتح تلاحظ تحت المسكة في فتحة هنا، عشان لو البطارية خلصت في المفتاح تحط المفتاح هنا وتفتح السيارة. أول ما نفتح السيارة نلاحظ أن مرسيدس ما عاد صار عندهم المسكة المعتادة اللي تمسك فيها السيارة، فاستبدلوها. يعني في كثير أشياء في السيارة ما هي بجديدة، بس على الإس كلاس صارت حلوة. نلاحظ إنارة المرسيدس كانت هنا، انقلوها لهنا، وهذا ما هو شيء جديد. يعني أعتقد المكلارن ال 675 LT موجودة هنا، بس هنا تم استخدامها بشكل كذا لطيف جميل. وهذا فعليا ما يتحرك، بس مجرد أنك تلمسه يتفاعل معك. قفلة الباب وفتحتها، تبريد وتدفئة، والتحكم بالمرايات. المرايات فيها حركة خيالية أول مرة تصير في مرسيدس. تعالوا جوا أوريكم. الاس كلاس الجديدة سيارة تتفاعل معك، مو بس سيارة، يعني تعرف أنت وش قاعد تسوي. ففيها نظام جديد اسمه الام بي يو اكس، اللي هو المرسيدس بنز يوزر اكسبيرينس. رفعوا فيها تجربة القائد أو الراكب في السيارة بشكل خيالي، لدرجة أنك إذا جيت تحرك المراية، تخيلوا أنا ما يحتاج تختار تبي تحرك المراية اليمين أو اليسار، مجرد تناظر على المراية اليسار وتحركها تتحرك. فالحين أنا قاعد أناظر المراية، أنا ما اخترت أي مراية أبغى أحركها، أنا مجرد قاعد أختار يمين أو يسار. الحين بناظر المراية اللي على اليمين، تشوفون شلون تتحرك؟ ترى أنا ما اخترت يمين أو يسار. نركب المرسيدس نلاحظ أن المقود صار كله باللمس. ما حبيت الزحمة اللي صايرة فيه، أنه في 4 أضلاع، كل ضلع تتحكم فيه بأشياء، بس قدر الله ما شاء فعل. هنا عندك الإنارة، الصوت تتحكم فيه، التليفون، الانفوتيمنت، وهنا تتحكم بالكروز كنترول. الشاشة ما تقدرون تشوفونها يمكن بالكاميرا، بس أنا أشوف أن الشاشة 3D،
فاشوف الار بي ام واشوف بعدين مكتوب الباور اي كيو تشارج، فكذا فيها 3 ابعاد. والمرسيدس الاس كلاس الجديده مو بس الشاشه فيها 3 دي، حتى البروجيكتور فيها 3 دي، فانت قاعد تمشي في الخط تشوف في البروجيكتور يطلع لك كذا شاشه 3 دي. شيء صراحه يخوف. من الاشياء الاضافيه ان المكيف تم دمجه في الشاشه، فتقدر تتحكم فيه هنا وهنا. كثير ناس علقوا عن سالفه الاناره، انا صراحه ما حبيتها، انك اذا رفعت الحراره ولا نزلتها. هنا التحكم بوضعيه السياره، لو نلاحظ هذا المستطيل اي زر تضغط عليه يتحرك كامل. فعندك وضعيه السياره من دايناميك لسبورت، عندك الكاميرا 360، التدفئه والتبريد للمقعد، السياره، زر الانذار، وهذا الزر عشان اذا تبي تتكلم مع مرسيدس. مرسيدس close the sunroof. مرسيدس close the sunroof. نايمة مرسيدس شكلها ما صحت. مرسيدس ما في احد يرد. اللي كنت اقول لكم عليه ان اللي صممها كنا فاهم السعودية والخليج، كثروا فتحات التهوية. فنلاحظ هنا بدل ما كان في فتحة واحدة للمكيف صار في فتحتين. هنا كل فتحتين هي عبارة عن فتحة واحدة بس قسموها قسمين، ومن هنا تقدر تتحكم بقوة ضخ الهواء. طبعا السيارة من المميزات اللي فيها بدون مبالغة، أول ما تركب تحس الكرسي أريح من الشكل القديم 40-50%. بعدين السيارة صار فيها اوبشن ان الساوند سيستم حقها ما هو 3D 4D، فيحاصرك من كل مكان. وطبعا هو خيار. حركة المرسيدس انهم خلوا الشاشة مفصولة عن فخامتها، فهذه فخامة المرسيدس ما قربوا منها، وكنهم جو لصقوا شاشة فوقها. حركة ذكية مرة، يعني انت ما زلت محافظ على فخامتها وجمالها، بس جبنا لك هذه الشاشة عشان تتواكب مع التقنية. ذكية الحركة. لاحظوا ال 3D اللي موجود في السيارة، يعطيك المساحة اللي حولك 100 متر، وتقدر طبعا تتحكم، تقرب، تبعد، تروح هنا خيالية، تشوف من هالزاوية، تشوف من الخلف، مو طبيعية ما شاء الله. حتى يعطيك مسارك. من الأشياء الجميلة في مرسيدس إنهم غيروا الجير وحدة عصا التحكم بالإشارة، صارت شكلها أجمل وأنيق أكثر. بس في ملاحظة، السيارة هذه تعطيك فقط 30 إلى 40% من كفاءتها وإمكانياتها إذا كانت أوفلاين، ما هي موصلة بالإنترنت. لما تشبكها على الإنترنت السيارة تصير شيء ثاني، من نافيجيشن، من 3D، من انها تتواصل معك، كثير اشياء. خليني اوريكم الخلفية كيف شكلها. الشاشة صارت اكبر، صار فيها خيارات اكثر. الشاشة لما تناظرها، لما تتحكم فيها، تعطيك الاشياء اللي خاصة في مكانك فقط، من ناحية تكييف، من ناحية الساوند سيستم. لما تسوق السيارة تلاحظ العزل تحسن بمراحل، أفضل من السيارة القديمة، أفضل من الجيل السادس. المرسيدس بتكون متاحة في الأسواق السعودية المفروض خلال شهر ديسمبر. أسعارها بتتراوح ما بين 700 إلى يمكن 890 ألف، يعتمد، لسه ما وصلت السيارات، يعتمد على المواصفات، لأن السيارة فيها كثير مواصفات. فأنت ممكن تطلب اس 450 وتجيك أغلى من الاس 500 لأنك طالب فيها مواصفات عالية.